العنصرية هي الاعتقاد بأن الانتماء الخاص سواء كان لعرق أو مهنة أو نحو ذلك يكسب استعلاء على الآخرين واستحقارا لهم، وقد ينشأ عن ذلك فعل ضار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوها فإنها منتنة. العنصرية تهدد الأمن والوئام المجتمعي، سواء كان ذلك داخل الدولة الوطنية الواحدة أو حول العالم، حيث علاقة الأمم والشعوب وما يجب لها من تعزيز صداقتها وتعاونها مع بعض ينتج عن العنصرية الكراهية، وكثيرا ما يتولد عنها أعمال ضارة. يجب مواجهة أي خطاب عنصري أو تمييز عنصري من خلال معالجة أمراضه النفسية وتحولاته الفكرية والاجتماعية عبر المؤسسات التعليمية، الأسرة والمجتمع، منصات التأثير الديني والإعلامي والفكري، المختصين في علم النفس والاجتماع، منع وتجريم أي مظهر من مظاهر العصبية والعنصرية من خلال التحفظ على تكتلاتها في المجتمعات وسلبيات أصواتها وشعاراتها ومحاسبة تصرفاتها الضارة. كما دعت وثيقة مكة المكرمة لرفض العبارات والشعارات العنصرية والتنديد بدعاوى الاستعلاء البغيضة التي تزينها أوهام التفضيل المصطنعة، فأكرم الناس أتقاهم لله. يقول تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. كما أن خيارهم أنفعهم للناس، وفي الحديث الشريف: خير الناس أنفعهم للناس.